عينك بحضرة قلبك في مفرق الشمس، كل الحنين له قبلة نحو وهج سناك. أرى طهر عينيك فاض من الحب، يسقي ملايين، يشفي به الروح عطف رضاك. يموج بي الشوق ما إن أراك بقلب العذارى تقفي ثراك. تحدثك الأرض عشق دفين، وأسطورة المجد والناس والورد والنور والنور، كل لأجل مناك. وأنت صنعت سماء لأرضك، ظللت العاشقين وأنبتت الحالمين، توارى بها يوم جئت الملاك. وإذ أحتفي في بلاط السلاطين بالحب، كل توارى بخلف حجاب، إذا نطق الحب حتما أتاك. فإني أحب ابتسامة وجهك، تلك التي تطفئ النار حين أراك. تحبك كل دمائي، وتقسم بالله ليست تريد فخارا سواك. تعلمني أن تدربي لأقطف من روضة الله برءا لروحي، لأقطف من روضة الله برءا لروحي ما إن أهيم بشهد مداك. وعلمتني إن تلاقت بنا النظرات أقدس فيك ولاء تفتق فيه الشرايين وردا بقلب هواك. زمان يمني جنون التقائك لو برهة في حدود رباك. ولو كنت تعرف كم يرهق الغيب أن يتمدد في فرشه قبل كحل لعيني أثمده من سخاء نداك. لكنت اتكأت على شرفة الوجد ترحم بي علة من هواك. أسيد عمري إن بي العمر يشكو غيابك يا سيدي. أسيد عمري إن بي العمر يشكو غيابك يا سيدي، فيذويك موت قصي غشاه. أتبعد عن بلد يتنفس باسمك باسم خطاك؟ ويوجع هذا الثرى أن موطئ رجلك ما عطر الدار في عيدنا. ويوجع كل الحروف نزيف الغياب لسيماك حين تصلي بعيد به أنت عيد لنا. تعودت العين أول صبح بعيد يمر تراقب نجواك وقت الصلاة، فترتاح أمتنا إذ تراك، وما من فرحة قد توازى هناك. فأينك إن تمرض اليوم روحي فداك، ويفديك بالنفس صب، ولو يملك الصب أغلى من النفس طوبى فداك. فعد لاحتضان المدائن وقرأ بها ما تعاني من الشوق من حرقة، إذ تسائل أين لقاك. يعذبها صمتها حين تسأل أينك يا شعلة في جبين الدنا. وعد لربيعك سلطان مجدي يقبلك النور، يأوي إليك يسر إلى العالمين جمال الوداد وصفو الفؤاد جلال وفاك. يؤذن سلطاننا يتهادى إلينا كمسبحة من جنان الرحيم تؤبدنا في نعيم الحياة. أقابوس كل وجود يحل تلبس غيماتنا إذ رأك. شكرا.